السلام عليكم. شكرا للمتابعة ديالكم للقناة، وكنتمنى تعجبكم الفيديوهات، وما تنساوش تعاونونا بواحد السبسكرايب للقناة. وشكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع ديالكم لينا. سلام. في الفيديو غادي نكملو لا dernière كاستيون ديال بارتي 1. البروبليم الاول ديال سنة 2021. بون، هنا غتولي تبان لينا استراتيجية باش كيخدمو باش كيلقاو لي زيكيفالونس. اول حاجة هنايا دبل في ان، باش غنلقاو لها ليكيفالونس تاعها نحسبو دبل في ان بلس ان ناقص دبل في ان. وبما ان ما ان ما اننا هضرنا على ديك لي تيوغام ديكيفالونس، دونك اون تروفون ليكيفالونس تاع هادي شحال ليكيفالونس لاياش نقدروا اون باساج على سيري باش بون ملي غندوزو لي سيري. بما ان بون في هاد الحالة عندنا دبل في ان كونفيرج، دونك او كا دو كونفيرجونس لعقدتو في التيوغام ديال الفيديو اللي فات كنا كيكون عندنا ليكيفالونس غير بلي ريست ماشي بلي سون بارسيال. لي ريست هما اللي كتكون لا سون من ان بلس ان حتى بلس لانفيني، هو اللي كتسمى الريست. يعني هذا بلس ان ناقص ان هو اللي غيكون ايكيفالون لا سوم تاع هاديك علامة الاستفهام اللي غنلقاوها، ليكيفالونس اللي غنلقاوها. وإلا كانت ديفيرج، يعني او كا دو ديفيرجونس كنوليو نخدمو بلي سون بارسيال. كا كتساوي مثلا واحد حتى ان تاع دبل في ان بلس ان موان دبل في ان غتولي ايكيفالونت لديك الهجب، السوم ديال ديك الهجب. وبما ان هادي فاش غنديفلوبيو بالتيليسكوباج غتولي لنا دبل في ان بلس ان موان دبل في ان، دونك صافي حنا لقينا ليكيفالونس تاع دبل في ان. لو ميم شوز هنا، شنو لو ميم شوز هنا اللي درنا حسبنا هادشي غتولي لنا التيليسكوباج غتولي لنا دبل في ان ديال بلس لانفيني ناقص دبل في ان، لقيناها ايكيفالونت لهاد لاصوم ديال هاد الهجب. هذا اون فوا نلقاو ليكيفالونس تاعو اللي هو غنلقاوه بشي طريقة أخرى بلي سيغي، حتى هو غنكونو ديك الساعة لقينا ليكيفالونس تاع دبل في ان. وهذا هو البرانسيپ ديال ديك الميثود اللي شرحناها في الفيديو اللي فات، المهم زعما في لابليكاسيون ديال التيوريم ولا ديال الميثود. معرفتش واش هضرنا على هادشي ديال او ان بلس ان ناقص او ان. اوكي، الوغ نشوف السؤال الأول هنا. كنظن غيبقى غير الحساب لي كالكول. donner l'équivalence de Wn plus 1 ناقص Wn. نحسبو Un plus 1 ناقص Un plus 1 ديك تخربق يبقى الحساب Un plus 1 ناقص Un plus غاما غتخسر بيناتهم بجوج، moins 1 sur 1 plus 1 ناقص 1 sur 2 ثاني غتولي بلوس Un plus 1 ناقص Un هي H1 plus 1 ناقص H1 plus لا ناقص ln de 1 plus 1 ناقص ln de 1. الله شحال طويلة. ناقص ان دومي وحدنا مقامات بلوس غتولي ان ناقص ان بلس ان، دونك سي ناقص ان سور ان، ان سور دو ان عامل لي ان بلس ان. معرفتش واش غتخلق لنا شي مشاكل ولا نخليوها تنشوفو شنو يطلب كاع نخليو. حسبنا هادي غتعطينا ان سور ان بلس ان، حنا اللي حسبناها غتعطينا ناقص ln الاختزالات ولا شي حاجة بحال هكا. معرفتش على تفكرت صافي هادي حيت او ان كانت او ان هي اش ان ناقص ln دو ان كانت العكس.
غتولي لي بلوس ln تاع ان موان ان سور ان بلوس ان. هاد الحساب غابيد بلا ما نضيع فيه الوقت. ان بلوس ان فوا ان، هنا خصنا نديفلوبيو هادشي اللي كنعرفو نديفلوبيوه، هي هادي نديفلوبيوه ومن بعد نشوفو الكالكول ديال لي فراكسيون اللي غيبقى لنا. بون شحال لوغدر هنايا كنلاحظو هنايا الفوق، للأسف مكنش شي ملاحظة. صافي هنايا المهم المهم خصنا نديفلوبي بيدين. هنايا ناقص بلوس الإعلان ديال ناقص ان سور ان بلوس ان بلوس ان دومي، لا كتكون ناقص ان دومي فوا الكاري تاع هادشي اللي داخل اللي هو ان بلوس ان او كاري زائد. المرة اللي فاتت خدمنا بلوردر الأول، صافي ما لا تفكرت. المرة اللي فاتت خدمنا حتى لوردر، مزدناش حد لوردر 3 صافي. دونك هاد المرة غنزيدو بلوردر 3. شحال اللي بعدها تولي هنا كتكون بلوس ناقص بلوس، كنا بلوس ان سور 3 فوا هادشي اللي هنايا كامل بلوس 3 سي اللي هو موان مو هنايا ان بلوس ان بلوس 3 فوالا. ماشي انا باش حافظها. لا ناقص ان سور 2 ان بلوس ان عامل لي ان ان بلوس ان عامل لي ان بلوس بسيطو تاع ان سور ان أس 3. دابا هادشي كامل خصنا نديفلوبيوه، غادي غتمشي مع غادي شي وقيلا غادي خصنا نوحدو المقامات. لا مكاينش طريقة أخرى غنوحدوها ان بلوس ان بلوس 3 وهنا ان. هنايا غيخصنا لا نديرو حتى ب6. فوق تكون شنو يخصها باش توصل هاد الفاكتور، خصها 3 خصها ان خصها ان بلوس ان، وهادي شنو يخصها ناقص 2 زين، وهادي شنو يخصها هادشي كامل كاينة بلوس فهاد القوس دونك مغيتبدلوش الإشارات صافي. اوكي هادي شنو خاص، لا هادي صافي هادي خاصة ديالتها هادي خاصة ديالتها. دابا هادي خص شنو يخصها، يخصها 3 ناقص 3 ويخصها ان بلوس ان او كاري. خصنا نشرو هادشي دونك سي 3 زين او كاري بلوس 3 زين ناقص 2 زين بلوس موان 3 زين او كاري موان هنا او كاري تولي 2 هي موان 6 زين موان 3 زين او كاري مع 3 زين او كاري. هادي مع هادي معرفتش كنظن خص تبقى شي فاكتور واحد معرفتش غلطت في حساب ولا لا. سي موان 3 زين فوالا صافي غادي تبقى هي هاديك ممكن. هادي مع هادي غتبقى ان ناقص 6 ان تولي 5 ان ناقص 5 ان ناقص 3 سور 6 ان ان بلوس ان بلوس 3 جبتو تساوي سور ان أس 3
غلطت في حساب. ناقص 5/6 n مع n تختزل الفرق بعد هاد الكسر، ناقص n مع n تمشي تبقى n plus 1 3، هنا غتبقى ناقص 3 على 6 n على n plus 1 3. هادي دوغ 4، حنا عندنا واحد دوغ 3 دونك نحيدوها على بعد. ماش كنحس بحال جات في شكل، وهادي نقدرو نخليوها هي موان 5/6 n 3 plus 2 تاع 1/n/3، ولي كاملة هي wn plus 1 ناقص wn. هادشي لي عطانا الحساب. هذا خرجت شي حاجة غير منطقية، عندنا ما نديرو. شنو السؤال اللي من بعد؟ vérifier que هاديك هادشي wait what مازال كنحس كاين شي خطأ. كاين شي خطأ ضروري. فاصل ليس من يعالج الخطأ. لحسن حظ مكنتجي خطأ. ما اسمعني المهم. أصلا في الآخر غنلقاو ليكيفالونس تاع سيغما تاع كاكاري، وهادشي لي حنا لقينا شي حاجة بوسونس 3. أنا كنت حساب لي في الأول غنلقاو ليكيفالونس تاع سيغما تاع 1/n كاري، مي ديجا لقيناها في الكاسيون لي فات، ما سي با لابيل نعاودوها في هاد الكاسيون. اوكي 8 لا بي nous vérifions que 1/n vérifions que b 1/n moins 1/n en carré équivalent clash. b voilà 1/n ناقص 1/n carré ناقص 1/n plus 1 carré غتكون كتساوي وحدة المقام n carré 1 plus 1 carré. أنا الفوق سي n carré نشرنا سي 2 سي n carré ناقص 2n plus 2n plus 1 ناقص n carré غتمشي هادي مع هادي، هادشي غيكون إيكيفالونت فوق تكون إيكيفالونت n 2 sur n carré، وهادي حتى هي إيكيفالونت n carré تمشي هادي مع هادي غتبقى ليا 2 sur n carré n أس 3. alors donc la somme de 1 sur k carré plus 3 راح الكونتين بلوتو ماشي من هنا من حتى شي كيكونفيرجي هادشي لداخل. هادي هي الدور ديال un plus 1 ناقص un كتكونفيرجي 1 sur n راه كتكونفيرجي باينة، دونك غنخدمو بلي غيست ماشي هذا ليسون بارسيال تاع بلوس لانفيني ناقص غتكون إيكيفالونت بلوتو لا سوم من k كتساوي n تاع بلوس لانفيني تاع داكشي لداخل اللي غيكون هو تيليسكوباج 1 sur k carré ناقص 1 sur k carré k plus 1 carré. وهادي باغ تيليسكوباج غنلقاوها 1 sur المهم
en quelque sorte تكون تشوف بلس لانفيني ناقص 1 sur 1 plus 1 au carré. لا بلوتو حيت هاديك البلاصة اللي فيها 1 sur 1 plus 1 هي اللي كتاخد dernier terme هو بلس لانفيني هنا 1 sur 1 دونك فوالا كار بلوتو غادي تمشي دونك فوالا. ولكن حنا لقينا هادشي سور دو كنا قبيله هانت دو فوا هادشي دونك هادي غتساوي كيفاش 1 2 لهاد الشيء. بيان سور هنا ضروري كنسيتيو لي كونديسيون ان 1 sur k carré هادي converge série de Riemann دونك هنا غتبقى 1 sur 2 n 3 كنقول لي خاصنا هاي إلا عطاتها لنا صافي. دونك حنا غادي نديرو صحيح مزال مدرناش أغلاط واخا حاسس بلي غيجي شي غلط واحد آخر. حسنا شو سيغ 12 مكايناش 5 سيغ 12 ولا شي حاجة يمكن ديك 5 زلقات لينا فشي حاجة ماشي مشكل حتى خاص زلقات لينا ماشي مشكلة داك كيبقى الحساب دير لي ديفلوبمون ليميتي عادي واحد مرة يغلط فيه. أصلا أنا لو ميم ميثود اللي درنا في الكيستيون اللي فات سي كانت الكيستيون معرفتش أين الكيستيون المرة اللي فات لا ميم ميثود عندنا دبليو ان دبليو ان كما قلنا لقينا أن دبليو ان بلس ان موان دبليو ان تيكال إكيفالون كاع إكيفالون ان سور 5 sur 6 ان أس 3 ياك ديفلوبمون ليميتي تاعها ملي كتكون جات ماشي موا داكشي كيبان غيكون بوزيتيف المهم نخليو موا هادشي لي عطاه لينا الحساب نخليوه حتى نتلقاو الصدمة. بون نديرو لا صوم تاع u 1 plus 1 moins u n n كتساوي مثلا كونط ان حيت هنا نديرو هنا ك غادا من n حتى بلوس لانفيني غتكون إكيفالون هاد لو ريست من ك غادا من n حتى بلوس لانفيني تاع موان 5 sur 6 نخرج موان 5 sur 6 موان 5 sur 6 وهنايا نحط 1 sur 1 أس 3 هادي حسبناها بثلاث كوباج كما قلنا وعاودنا بزاف د المرات غطلع لينا بلوس لانفيني ناقص اون كالكو سورت غادي غتساوي زيرو لا ماشي غتساوي زيرو لا غتساوي زيرو ياك غتساوي زيرو يعني غتكون إكيفالونت موان 5 sur 6 هنا هادشي اللي حسبناه كامل ماشي اللي حسبناه لقينا الإكيفالونس تاعو هو اللي لقيناه في الكيستيون اللي قبلها هو قبل هنا لقينا الإكيفالونس تاع لا صوم ديال ك أس 3 دونك هنا هو الإكيفالونس تاع لا صوم تاع ك أس 3 هي 2 sur n 1 demi n au carré دونك هي موان 5 sur 12 هنا لي 5 معرفتش منين جات شكون جاتني من ديك الحساب دبليو ان دونك دبليو ان équivalente 1 sur 5 sur 12 n au carré وبالتالي
بالفي ان غتكون 5 sur 12 ان او كاري بلس تو تاع 1 sur 1 كاري sur 1 كاري، و التعويض ديال يو ان ديال اوميغا ان هي شحال كانت؟ هي يو ان ناقص يو ان ناقص غاما ناقص 1 sur 2 كنظن تساوي 5 sur حنا نغشو نديرو واحد sur 12 ان او كاري بلس تو تاع 1 sur 1 او كاري. بالحساب وداكشي غطلع لينا ان اش ان حسب هي اش ان ناقص ال ان دو ان هنا كتساوي ال ان دو ان بلس غاما بلس 1 sur 1 او كاري 1 sur 1 بلوتو بلس 1 sur 12 ان او كاري بلوتو تاع 1 sur 1 او كاري. كنت ندير الفورميل الاخرى اللي غنلقاوها على ما تمشيش موا ولا شي حاجة ونكتبوها كاع كاينة موا راه مشى علينا الحساب بزاف. هاي كاينة واحد موا المهم نكونو غلطنا بزاف في الحساب سورتو في هاد الحساب ديال الديفلوبمون ليميت كنت حاسس بيه فيه شي غلط. 5 غتكون مشات فشي بلاصة المهم أما طفيت مزيان ما هي خصها تمشي. كيما علينا هنا صبر نشوف الكيس كوباج واش غلطت في شي حاجة. يعني ناقص ترمي تاعم ناقص اوميغا ان سي بيان. دونك غتكون ديك الموا جات من داك الديفلوبمون ليميت ديال قبيل مغتكونش جات من الحساب صافي شكون نغشو نزيدو هنا. المهم هذاك الحساب ديال ديك الديفلوبمون ليميت هو اللي فيه الصعوبة.